بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا جماعة الخير، إحنا بدأنا في شرح مراجعات للوحدة الأولى. عملنا مراجعة، الآن أنا بدي أحاول إني أعمل مراجعة للوحدة الثانية إن شاء الله، ولكن المرة هذه بدي أحاول كل درس يكون في فيديو لوحده. في هذا الفيديو راح أحاول أشرح الدرس الأول من الوحدة الثانية، واللي هي وحدة الدائرة. طيب، بداية إحنا قبل ما نبدأ نشرح في بعض الأشياء بتهمنا إن نتذكرها، يعني أثناء حل الأسئلة. إذا أنت بدك تحل كل أسئلة الكتاب، يعني راح تحتاج تقريبا جميع هذه الأشياء لحتى تكون عندك. تمام. بعضها موجود في أستعد لدراسة الوحدة في عندك في كتاب التمارين، وبعضها موجود أثناء الحل ممكن أنت تحتاجه. الآن إذا بدك، أهم الأشياء اللي لازم تتذكرها إنه مجموع زوايا أي مثلث في الدنيا 180 درجة. تمام. يعني هذا راح تمر معك كثير. زوايا أي مثلث في الدنيا بدك تجمع زوايا بيطلعوا 180 درجة. مجموع زوايا أي شكل رباعي في الدنيا بيطلع 360 درجة. طبعا أي شكل رباعي معناته ممكن يكون مستطيل، ممكن يكون مربع، شبه منحرف، معين، ملناش دخل. المهم إنه له 4 أضلاع و4 زوايا. تمام. النقطة الرابعة اللي بدي أحكي فيها إنه أي مثلث متطابق الضلعين. كيف يعني متطابق الضلعين؟ يعني له ضلعين فقط نفس الطول، مش كلهم نفس الطول، ضلعين فقط نفس الطول. تمام. بالتالي أي مثلث في الدنيا متطابق الضلعين بده يكون مباشرة بحكي إنه زوايا القاعدة متساوية، يعني الزاوية هذه تساوي الزاوية هذه. ليش؟ لأنه أول إشي أنا بدي يكون عندي ضلع متساوي، وكمان ضلع ثاني نفس الطول، نفس طول الأول. بالتالي الضلع الثالث شو بده يكون اسمه؟ بده يكون اسمه قاعدة. تمام. إذا القاعدة مش ضروري تيجي تحت، ممكن تيجي مشقلب الشكل، يجي تيجي القاعدة مثلا على جنب، تيجي فوق القاعدة، ما إلنا. المهم إنه أنا عندي ضلعين نفس الطول، والضلع الثالث بسميه قاعدة. الزوايا يا جماعة الخير، الزوايا اللي بتيجي على هذا الشكل، على القاعدة، عفوا، الزوايا الملتصقة في القاعدة اللي هم نفس القياس. ضروري جدا ولازم يكون لهم نفس القياس. إذا هي طلعت 30 هاي تطلع 30، إذا هي 50 هذه 50، وهكذا. طيب، الشغلة الثالثة اللي بدي إياك تتذكرها إنه إذا كان كمان الشغلة الرابعة كمان من ضمن النقطة الرابعة، إذا كان عندي مثلث متطابق الأضلاع، يعني كل أضلاعه نفس الطول، بالتالي كل زواياه بدها تكون نفس القياس. إذا كل زوايا نفس القياس معناته كل زاوية بدها تكون 60 درجة فقط حتى يكون مجموعهم 180. تمام. إذا زوايا المثلث متطابق الأضلاع كل واحدة بدها تكون 60 درجة، هذا 60 وهذه 60 وهذه 60. تمام. طيب، الآن الشغلة الخامسة اللي بدي أدخل في مراجعتها، اللي هي خلينا نحكي عن فيثاغورس. بداية، فيثاغورس يا جماعة الخير إنه أي مثلث عندي بيكون أهم إشي أعرف إنه الوتر. أي مثلث بتكون فيه الزاوية قائمة، يعني له زاوية 90 درجة. تمام. قياسها 90 درجة. بيكون الضلع اللي مقابلها مباشرة اسمه وتر. تمام. الضلع المقابلها مباشرة اسمه وتر. الأضلاع الآخرين ما في أي مشكلة، يعني بسمي أي واحد فيهم بسميه الأول، والثاني بسميه الثاني. تمام. طيب، قانون فيثاغورس شو بقول لي؟ بقول لي الوتر تربيع يساوي الأول تربيع زائد الثاني تربيع. طبعا أول وثاني لو عكسنا بيناتهم ما في عندي مشكلة. المهم إنه ضلع تربيع زائد الضلع الآخر تربيع. طيب، هذا قانون فيثاغورس، وراح تحلوا عليه كثير إن شاء الله. بالنسبة إذا كان عندي خطين متوازيين، كيف يعني متوازيين؟ عادة بيجيب لك الإشارة هذه معناتها إنه الخطين هذول متوازيين. تمام. بيجيب لك سهمين على كل خط. إذا كان عندي خطين متوازيين معناتهم إنهم ما بتقاطعوا. تمام. يعني بتكون يعني ما يعني الزاوية، خلينا نحكي، اللي بيناتهم ما فيها ميل. بالتالي لو ضلينا نمد فيهم لبعد بكرة مستحيل يخبطوا في بعض. فبتكون هذول إيش مالهم؟ خطين مستقيمين متوازيين.
طيب الآن إذا أجينا نحكي عن أوضاع الزوايا لما يكون أنا عندي خطين متوازيين وعندي خط مستقيم يقطعهم الاثنين، بتكون كالتالي: يا إما تناظر، يا إما تبادل، يا تقابل بالرأس، يا تحالف، يا تكامل. هذول أنا هسه بدي أراجع لك إياهم بشكل سريع تمام حتى تتذكرهم. التناظر معناتها اللي هي الزاوية مثلا 3 مع 6، 3 مع 6 تمام. طب أستاذ التناظر شو بصير في الزوايا؟ التناظر اللي بيعمله في الزوايا انه بيخلي الزوايا متساويات، يعني الثالث الزاوية 3 تكون نفس قياس الزاوية 6. طب كيف بدي أعبر عن هذا الحكي بالرموز؟ بقول له ام الزاوية 3 تساوي ام الزاوية الزاوية 6. شو يعني يا أستاذ؟ ام من measurement اللي هي قياس، ام اللي هي ترمز لقياس الزاوية، إذا قياس الزاوية 3 تساوي قياس الزاوية 6. كمان نفس المبدأ زي 7 و2، إذا 7 و2. وكمان نفس 4 و5، 4 و5 وهكذا. هذول بنسميهن تناظر. 4 و5 كمان 1 و8، 1 و8. هذول كلهن زوايا متناظرة. شو يعني متناظرة؟ بده يكون لهن نفس القياس تماما. طيب الآن بدي أجي كمان خلينا نحكي عن التبادل. التبادل يا جماعة اللي هو بشكل حرف زد، تمام. حرف زد وجهه لجهة اليمين أو لليسار أو حاد أو مش حاد، المهم إنه حرف زد. حرف الزد هذا الزاوية 5 و2 زي يعني، طيب زي الزاوية 5 و2 وإيش كمان؟ 5 و2 وإيش كمان؟ والزاوية كمان اللي هي 1 و6. 1 و6 بدك تيجي تعمل حرف زد برضه بيعمل حرف، بيجي حرف زد بس ولكن الزوايا تبعته ما بتكون حادة. المهم يعني 5 و2. وكمان نفس المبدأ باجي بحكي اللي هي 1 و6. طيب يا أستاذ إذا أنا بدي أحكي لك عن طب إذا بدي أعبر عن هذا الحكي بالرموز بقول له مثلا measurement اللي هو قياس الزاوية 5 تساوي قياس الزاوية ايش 2. طيب اذا التبادل شو بيعمل بالزوايا؟ بخليهم نفس القياس. التناظر شو بيعمل؟ بخليهم نفس القياس. ممتاز. طيب التبادل الان تقابل بالرأس. تقابل بالرأس يعني زي 3 و1، الاثنين 2 و4، 5 و7، 6 و8، هذا كله تقابل بالرأس تمام. يعني هي بدي اكتب لك يعني هنا 5 7 او 6 8 او 4 2 أو 3 1. هذول كلهم متساويات. كيف يعني متساويات؟ يعني الزاوية مثلا قياس الزاوية 5 يساوي قياس الزاوية 7 تمام. لذلك إذا صارت عندنا 3 أمور بتخلي الزوايا متساوية: تناظر، تبادل، أو تقابل بالرأس. طيب هسه نيجي على شغلتين جداد اللي هم التحالف والتكامل. تمام. التحالف والتكامل يا جماعة الخير هذول مش بخلوا الزوايا نفس القياس، لا، بيخلوا مجموعهم مع بعض 180 درجة. زي مين يا أستاذ؟ زي الزاوية، خلينا نحكي 6 و2، هذول تحالف تمام. التحالف زي 6 و2 أو 5 و1، 6 و2 أو 5 و1، هذول إيش مالهم؟ تحالف. طب كيف بدي أعبر عنهم؟ بعد بحكي له إنه قياس الزاوية مثلا 6 زائد قياس الزاوية 2 قديش يساوي مجموعهم؟ 180 درجة تمام. طيب الآن بدي أجي أحكي لك مثلا عن التكامل. التكامل يا جماعة الخير هو يعني كيف لما يكون مثلا عندك على استقامة واحدة بتكون الزوايا كلها 180 درجة زي هيك مثلا. مثلا مش هذا 180 درجة الزاوية المستقيمة 180 درجة. طب لو كان في عندي زاويتين مثلا هاي واحدة وهاي الثانية، شو بيكون مجموعهم هذول الثنتين مع بعض؟ بتكونوا 180 درجة، نفس المبدأ. إذا التكامل هو لما يكون الزاوية على استقامة واحدة. زي مين مثلا؟ زي عندك 2 مع 1، وال6 مع 5، وال7 مع 8، وال3 مع 4 وهكذا. زي ها بدي أكتب لك أنا مثالين بس، زي ال5 مع 6، أو ال1 مع 2. الواحد مع 2 كيف بنعبر عنها؟ قياس الزاوية 5 زائد قياس الزاوية اللي هي 6 يساوي 180 درجة تمام تمام. إن شاء الله إنه هيك. طيب الآن بس ضلت شغلة بسيطة بدي أراجعها اللي هي حالات التطابق، لأنه في عندك سؤالين في الدرس الأول، حتى أكثر من سؤال، في أكثر من سؤالين فيما يخص موضوع اللي هو التطابق المثلثات. لازم هذا أخذتوه في الصف
التاسع. ولازم هيك تستذكر بشكل بسيط إنه إذا كان عندك أي مثلثين بدك تعرف إنه هذول المثلثين متطابقين ولا لا. كلمة متطابقين يعني نفس الإشي، نفس قياس الزوايا ونفس قياس الأضلاع. كيف بدك تعرف إنه إذا كان عندك 3 أضلاع متطابقة من كل، يعني من كل مثلث كانت عندك 3 أضلاع متطابقة، بيكون هذا إيش؟ المثلثين متطابقين. الحال الثاني إذا كان عندك ضلعين وزاوية محصورة بيناتهم، تمام، من كل مثلث ضلعين متساويات والزاوية المحصورة بيناتهم برضو متساويات، إذا المثلثين متطابقات. طيب زاويتين وضلع محصور يعني برضو عندك زاويتين، تمام، وضلع محصور، بيكون عندك ايش؟ من كل مثلث زاويتين وضلع محصور بيناتهم، بالتالي بيكون هذول المثلثين متطابقين. الحالة الرابعة انه اذا كان عندك زاوية، خلينا نحكي مثلث قائم الزاوية، ما بيلزمك تطلع على هذول الحالات، فقط بدك تطلع اذا كان عندك وتر وضلع متطابقات. ما هون الثنتين خلاص الزاويتين قائمات، بالتالي وتر وضلع اذا كانوا متطابقات خلاص مباشرة ايش بنحكي؟ المثلثين متطابقان. إذا وتر وضلع وزاوية قائمة من كل مثلث. طيب هذول الحالات الأربعة، إذا حضرتك بدك تحب تحل الأسئلة جميعها لازم إنك تتعرض لهذول الحالات من حالات التطابق حتى تقدر تحل الأسئلة. الآن أنا بدي أجي أحكي لك عن الدرس بشكل مباشر، بدي أشرح لك فيه. الدرس يا جماعة الخير درس بسيط جدا. أول فكرة إنك تعرف اللي هي خلينا نحكي أجزاء الدائرة والتعريفات الأساسية للدائرة. طيب الدائرة يا جماعة، يا جماعة شو تعريفها؟ بيحكي لك إنه هي النقطة التي تتحرك في المستوى بحيث تبعد بعد ثابت عن نقطة ثابتة. كيف يعني يا أستاذ؟ عندك نقطة ثابتة وتتحرك هذا النقطة، هي في عندك نقطة تخيل أنها تتحرك بضلها بحيث أنها تضلها نفس البعد. الشكل اللي راح ترسمه مستحيل ترسم غيره، راح يطلع إيش؟ بالشكل هذا واللي هو الدائرة. تمام. تمام. الآن مركز الدائرة خلص اللي هو نفس النقطة اللي بتحرك حواليها النقطة خلينا نحكي نقطة الدائرة اللي بتتحرك حواليها النقطة الثابتة اللي بتتحرك عليها النقطة المتحركة. طيب الوتر، الوتر هو مستقيم أو قطعة مستقيمة تصل بين نقطتين على الدائرة. تمام. الوتر قطعة مستقيمة تصل بين أي نقطتين على الدائرة، يعني مثلا زي هذا وتر. إذا هذا وتر. تمام. هاي A B. طيب نصف القطر، نصف القطر أول شيء خلينا نحكي عن القطر. القطر هو، طيب يا جماعة القطر هو عبارة عن وتر ولكنه إيش ماله؟ بمر في إيش؟ في مركز الدائرة. إذا القطر هو عبارة عن وتر يمر في مركز الدائرة. لو افترضنا إنه هذه النقطة O وهذه C وهذه D هسه عشان نعبين. طيب تمام. الآن إذا حكيت لك نصف القطر، نصف القطر هو القطعة المستقيمة الواصلة من مركز الدائرة إلى نقطة على الدائرة، أي نقطة على الدائرة. إذا هذا كمان بقدر أعتبر هذا اللي زي هيك كمان نصف قطر. تمام. تمام. الآن كمان بالنسبة للقاطع، القاطع هو عبارة عن مستقيم. تمام. المستقيم هذا يمر في نقطتين على الدائرة، يمر في نقطتين على الدائرة. تمام. ويحتوي في الداخل إيش ماله؟ بيحتوي على وتر. يعني إذا بتلاحظ النقطة من هنا لهنا وتر. تمام. من هنا لهنا وتر. طيب يعني مثلا خلينا نحكي إنه هذه القاطع اف جي. طيب الآن إذا حكيت لك عن المماس، المماس يا جماعة هو برضو موضوع كثير بسيط، موضوع كثير بسيط. والمماس هو عبارة عن مستقيم. تمام. يشترك مع الدائرة في إيش؟ في نقطة واحدة. تمام. والنقطة الواحدة هاي شو بنسميها؟ اللي هي نقطة التماس. حلو. إذا هاي اتش، هذه اي. طيب بالتالي يا جماعة إذا إحنا بدنا نحط مثلا هذه، خلينا نحط هذه جي. ماشي. طيب إذا قلت لك أنا اذكر لي هذول الأشياء، اذكر لي الأشياء هذه، بتقول لي مثلا عندك مركز الدائرة اللي هو خلاص O. تمام. الوتر، الوتر يا جماعة أعطيتك مثلا وتر AB. تمام. طيب تقدر يا أستاذ تحط لي الوتر، بتقدر تحط لي الوتر مثلا CD. بزبط. ليش؟ لأنه أصلا نصف القطر أو عفوا القطر
هو أصلا وتر، تمام، ولكنه الإشي اللي بيميزه إنه بمر في مركز الدائرة. طيب بس هذا قطر، تقدر تحط لي القطر AB، يعني القطر CD، تمام، معروف. طيب بس بتقدر تحط لي القطر AB؟ لا، لأنه كل قطر هو عبارة عن إيش؟ وتر، ولكن ليس كل وتر قطر، تمام، ليس كل وتر، لا، كل وتر هو كل قطر، بالضبط، كل قطر وتر وليس كل وتر قطر. طيب الآن يا أستاذ، نصف القطر، نصف القطر بلاحظ إنه أنا بقدر أختار يا إما أو إي، يا إما أو دي، يا إما أو سي، زي ما بدي. أو مثلا أنا بدي أختار أو إي، تمام، أو إي. طيب لاحظ يا جماعة، على كل هذول الرموز كنت أحط أنا شحطة ما إلها أسهم. ليش؟ لأنه أنا قاعد بعبر عن يعني أطراف منتهية. مثلا أنا عارف إنه الأو هي طرفها، الدي هي الطرف، هي النقطة. بالتالي أنا قاعد بعبر عن أطراف منتهية. أما القاطع، لاحظ إنه إيش القاطع؟ حكيت لك من اف لجي، والاف اخرها سهم واولها سهم، الاف جي اخرها سهم واولها سهم. بالتالي انا بحط ايش؟ اف جي، بحط فوقيها سهم زي هيك، سهم له عفوا خط له سهمين. طيب المماس نفس المبدأ، القاطع برضه بدي احط له خط له سهمين، هي اتش وهي جي. طيب نقطة التماس خلاص جي، وهذا المركز او. هيك ان شاء الله يا جماعة وصلتكم الفكرة اجمالا، تمام. موضوع هذا موضوع الخط اللي فوق الأحرف مش كثير يعني محوري، ولكن أنا إذا لما أحكي أعبر عن طول، أو أشوف في إشارة مساواة أو ما إلى ذلك، ما بحط ولا إشي، تمام. إذا لما أحكي لك مثلا A B وأحط لك زي هيك، هاي بدها تكون قطعة مستقيمة، قطعة مستقيمة، تمام. أما أحط لك مثلا AB، أحط لك عليها زي هيك أسهم، سهم له رأسين. بالتالي هاي بدها تكون إيش؟ مستقيم، يعني ما له بداية، ومش عارف أنا بدايته ونهايته تحديدا، خلص في عليه أسهم، يعني على الرسم في أسهم. طيب أما لما يكون فيش إشي زي هيك، عند التعبير، عند التعبير عن الطول، وغالبا بكون في إشارة مساواة، تمام. الآن يا أستاذ خلينا نمشي بشكل سريع. بدي أبلش أنا في النظريات الدرس. أول قسم من النظريات اسمها نظريات الأوتار، وثاني قسم اسمها أنا سميت لك إياها نظريات المماسات. ليش أنا سميت هذا نظريات الأوتار؟ لأنه كلها تحتوي على أوتار. خلينا نيجي على النظرية الأولى. الوتران المتطابقان يبعدان المسافة نفسها عن المركز. يعني يا أستاذ إذا كان أنا عندك أنت وترين، هذول الوترين متطابقين. كلمة متطابقين أخذتوها في الصف التاسع لما يكون عندي إشي له طول مباشرة، يقصد بها إيش؟ متطابقان بالطول، تمام، يعني لهم نفس الطول. هذا وتر وهذا وتر لهم نفس الطول. طيب يبعدان المسافة نفسها عن المركز. شو المقصود بكلمة المسافة؟ معناتها بنقصد المسافة العمودية، يعني المسافة اللي بتعمل زاوية 90. مش هذه المسافة والله من أو لدي مثلا، لا، أقصر مسافة، أقصر مسافة هي المسافة العمودية. طيب إذا الوتران المتطابقان اللي لهم نفس الطول بيبعدوا نفس المسافة، بيبعدوا نفس المسافة عن مين؟ عن المركز، تمام. أنهي مسافة؟ اللي هي المسافة اللي بتصنع زاوية 90، أقصر مسافة، تمام. إذا بالتالي كأني أنا بقول لك، لو كان عندي هنا N وهنا M، كأني بقول لك يا أستاذ الطول إذا كان عندك بي A بتساوي سي دي، تمام، معناته مباشرة ايش بده يكون عندك؟ بده يكون عندك الاو ان تساوي الاو ام. يعني اذا كان لهم هذول متطابقان الوترين، بكون لهم اكيد نفس البعد عن المركز اللي هو يقصد به البعد العمودي. طيب والعكس صحيح، اذا قلت لك او ان تساوي او ام، لحالك بدك تعرف انه السي دي تساوي البي اي او الاي بي، ما في عندك مشكلة. طبعا تسمية يا جماعة، تسمية بتكون لأي خط مستقيم من النقطة الأولى والنقطة الأخيرة. طيب طبعا ليش ما حطينا إشارات؟ لأنه في إشارة مساواة. ليش ما حطينا مثلا هنا شحطة فوق هذه أو شحطة فوق هذه أو هذا؟ لأنه في إشارات مساواة، لذلك إحنا قاعدين بنعبر عن أطوال. طيب المنصف العمودي لأي وتر يمر في المركز. يعني يا أستاذ إذا أنت عندك وتر، تمام، وقلت لك أنت بتعرف المنصف تبعه، يعني وين نقطة المنتصف تبعته، يعني هذه بتكون قد هذه، تمام. قلت لك بتروح كمان أنت عندك باستخدام المنقلب تقدر ترسم زاوية 90،
90. تمام، اجيت انت رسمت زاوية قياسها 90 درجة هيك بس اجمالا، عملت زي هيك وعملت خط. الخط هذا اكيد شو بده يكون يساوي استاذ؟ بمر في المركز. تمام، هذه هي النظرية هي صراحة ما عليها تطبيقات مباشرة. تمام، بالتالي بس انت بدك تفهم اذا كان عندك انت وتر وقدرت تعرف نقطة المنتصف تماما وأقمت خط عمودي يعني زاوية 90 مباشرة، بده يكون هذا الخط راح يمر في المركز. طيب، الثلاثة نصف القطر العمودي على وتر شو؟ طب النظرية الثالثة بتحكي لك انه نصف القطر العمودي على وتر ينصفه، اي ان طبعا يا جماعة نصف القطر، تمام، او القطر. كيف يعني يا استاذ؟ يعني انا يا استاذ تخيل انه انا عندي وتر على دائرة، تمام، وجيت قلت لك انت بدك ترسم لي منها ايش؟ قطر بشكل او نصف قطر، يعني يا قطر كامل يا نصف قطر، بدك ترسمه بشكل عمودي. كيف بده يجي يا استاذ بشكل عمودي هيك؟ راح يجي؟ لا طبعا، راح يجي ايش؟ يصنع زاوية 90. زاوية 90 يعني هذه الزاوية بدها تكون هنا 90. تمام، وقلت لك ارسمه هذا مباشرة. هذه النظرية شو بتحكي لك؟ انه هذا الخط اللي انت رسمته بشكل عمودي اللي هو نصف القطر اللي انت رسمته، بده يقسم هذا المستقيم الى نصفين. تمام، بده يقسمه الى نصفين متساويين تماما، يعني يا قطر يا نصف قطر، ما هو نفس الخط. طيب، انا بدي هسه اطبق لك بشكل مباشر مثال، وان شاء الله يعني انك انت تقدر تستوعب هذه النظريات من خلال هذا المثال. في الشكل المجاور، طبعا هذا يا جماعه موجود في تحقق من فهمي، احنا نحاول نغطي جميع الافكار الرئيسيه. في الشكل المجاور اذا كان OM يساوي ON، شو قصده؟ يعني يا استاذ انه هذول الوترين المتطابق، خلينا نحكي هذول الوترين عفوا، بيبعدوا نفس المسافه اللي هو ON تساوي OM، يعني نفس المسافه عن المركز. ممتاز. طيب، وحكيت لك انه اللهم صل على سيدنا محمد، وحكيت لك انه يا استاذ بما انه بيبعدوا نفس المسافه عن المركز، كمان معطيات، يعني اي المعطى الاول والمعطى الثاني، حكيت لك انه السي ان اللي هي هذا بتساوي 12 سنتيمتر. السي ان بتساوي 12 سنتيمتر. طيب تعال نبلش نشتغل. هسا اللي فهم خلينا نحكي فكرة النظريات عامة بكل بساطة بيقدر يعرف اللي انه السي ان خلص اللي هي نصها 12 سنتي. تمام، بيجي بيقول لي الاي بي كاملة بدها تكون قديش؟ قدها مرتين. هسا خلينا احنا نفرجيه كيف بدنا نحل. طيب، اول اشي من المعطى الاول قال لي او ام يساوي او ان، بالتالي بما انه الاو ام تساوي الاو ان مباشرة بحكي له السي بي، عفوا السي دي اللي هو الوتر الأول يساوي الوتر الثاني بدون ما أفكر. سي دي بتساوي الاي بي. إذا ليش؟ لأنه البعد نفسه، لذلك الوترين متطابقان. وبكتب له مباشرة بس خلينا نحكي جملة النظرية أنا حاولت أختصر الجمل على السريع عشان أنت مباشرة تصير لما تيجي تكتبهم بس تتذكر الإشي المهم. خلص، الوتران المتطابقان لهما نفس البعد عن المركز، ومش ضروري بنفس الصيغة تماما، المهم انها تكون صحيحة. طيب، اذا مباشرة هسه باجي ايش؟ بحكي له بما انه الاو ام تساوي الاو ان مباشرة معناته السي دي تساوي الاي بي. هاي استخدمنا المعطى الاول. اما بالنسبة للمعطى الثاني فهو السي ان. طيب يا استاذ السي ان، مش انت بتلاحظ انه السي ان يا سبحان الله كأنها نص السي دي؟ مش هي نص السي دي؟ طيب يا استاذ يعني احنا اتفقنا انه ما يكون عندك اشي من الرسمة بس عشان انه مبين هيك احكي له انا يعني زي ما انا شايف من الرسمة انا راح احط. لا يا استاذ، كل اشي بدك تثبت لي اياه بنظرية. طيب يا استاذ ليش نص السي دي؟ هذا بترجع للنظرية اللي هي الثالثة من نظريات الاوتار، انه نصف القطر العمودي يا استاذ، نصف القطر العمودي على وتر شو ماله؟ بنصفه. بلاحظ ان الاو ان هذا نصف قطر، او ان هو يعني جزء من نصف القطر، صح ولا لا؟ تمام، فبقول له نصف القطر واجا صنع زاوية 90، بالتالي صار كأنه نصف قطر، نصف القطر العمودي على وتر شو ماله؟ ينصف ذلك الوتر، ينصفه. بالتالي يا أستاذ إنه صارت مباشرة، صارت الجزء هذا يساوي الجزء الثاني اللي هو هذا، الجزء هذا يساوي الجزء هذا. طيب، بالتالي أنا بقدر أحكي له إنه
بما انه انا حاكي اصلا انه السي دي هي نفسها الاي بي، فبقدر انه بدالها احط ايش اي بي، صح ولا لا؟ طيب بقدر اني احط الاي بي. اذا بهذه الطريقة احنا رجعنا لهذه المعادلة اللي كوناها، هاي سمي لي اياها واحد مثلا، وهي من واحد احنا عرفنا انه السي دي تساوي الاي بي. طب يا استاذ السي ان مش اعطاك اياها في السؤال 12؟ ممتاز 12. طبعا هسه ايش باجي بعمل؟ بضرب الطرف هذا في اثنين، اذا ضربت هذا الطرف باثنين بتروح الاثنين في البسط مع اثنين في المقام، وبضرب الطرف الثاني في اثنين، فبتصير عندك الاي بي تساوي قديش يا استاذ؟ تساوي 24 سنتيمتر. تمام، هيك احنا اوجدنا الاي بي. طبعا يا جماعه اللي فاهم النظريات بيشوف انه هذا كله ما له داعي. الاستاذ بيقول لي انا من اول ما اطلعت على السؤال عرفت انه سي ان بما انها 12 معناته السي دي كامله بدها تكون 24، بالتالي الاي بي برضه كمان 24. تمام، بس هذا الحكي انت ضروري في حالة انه اجاك الحل او اجاك السؤال هذا كتابي. تمام. طيب هسه استاذ انا على هذا السؤال بدي اضيف شغلة بسيطة، شو رأيكم اني انا اجي احكي؟ هو طبعا هيك احنا حلينا اول فكرة، وهيك طبقنا على النظريات الاولى نظريات الاوتار، بس انا بدي اجي احكي اشي كمان بسيط زيادة، انه لو الفرع الثاني هذا اعتبره الفرع الثاني. تمام. آه، اذا علمت أن أن أو أن تساوي يا أستاذ خليه على سبيل المثال 25. تمام، خمسة عفوا يعني 5 سنتي، 5 سنتي خليها. تمام، إذا علمت أنها 5 سنتيمتر. طيب تمام يا أستاذ، إذا علمت أن الأو إن 5 سنتيمتر، جد طول نصف القطر. تمام، جد طول نصف القطر. حلو، هذا السؤال طبعا زيادة موجود زي هيك أفكار، بس أنا يعني بدي أحاول أغطي لك جميع الأفكار الأساسية. الآن أنا مش هذه الدائرة عندي يا أستاذ، ركز معي كثير منيح. تمام، مش هذه الدائرة، وهذه هي الأو، وأنا حكيت لك إنه عندك أنت هذا وتر، والوتر هذا عليه نقطة اسمها أن، وحكيت لك يا أستاذ إنه الأو أن أعطيتك إياها هسه أنا في الفرع الثاني، هذا اعتبره الفرع A، هذا اعتبره الفرع A، وهذا اعتبره الفرع B. حكيت لك إنه عند النقطة هذه قلت لك ON 5 سنتي، إذا هاي عرفتها أنت 5 سنتي. طيب الN C أعطاك إياها كمان في السؤال في الفرع الأول، شو قال لك؟ 12 سنتي، صح ولا لا؟ حكى لك وجد لي هسه نصف القطر. هذا السؤال يا أستاذ صراحة يعني سؤال جميل. طيب كيف بدي أوجد نصف القطر وإذا عرفت إنه بس المسافة بين أو إن 5 سنتي والمسافة بين الإن والسي 12 سنتي؟ لاحظ معي إنه هذا مثلث قائم الزاوية وإحنا متفقين على الإشي هذا من الرسمة الأولى أصلا. تمام. طيب لو أنا رحت أنا يا أستاذ عملت خط زي هيك، مش هذا الخط اللي أنا عملته بيمثل نصف القطر؟ والله بيمثل نصف القطر لأنه هي واصل بين المركز ونقطة على الدائرة. طيب حلو كثير، إذا بما إنه بيمثل نصف القطر يعني كأنه أنا أوجدت الإشي اللي بدي أدور عليه. طيب المثلث هذا الموجود هنا هل هو مثلث إيش نوعه؟ مش نوعه مثلث قائم الزاوية؟ ممتاز، والله نوعه مثلث قائم الزاوية. بلاحظ إنه الوتر تبعه مجهول اللي هو الأو سي، أو سي هو اللي بدي إياه، صح؟ والضلع الأول تبعه إيش؟ 5، والضلع الثاني يا أستاذ تبعه 12. بلاحظ إنه هذول كلهن بشكل معاي إشي اللي هو نظرية فيثاغورس، عندي ضلع مجهول وعندي ضلعين معلومات في مثلث قائم الزاوية، مباشرة بقدر أروح بدون تفكير زايد اروح لنظريه فيثاغورس. نظريه فيثاغورس شو بتحكي لي؟ كتبناها في الصفحه اللي قبل هذا، انه الضلع الاول تربيع، اعتبرت لك انه هذا الاول، زائد الضلع الثاني تربيع يساوي الوتر تربيع، والوتر عندي اجى هنا سبحان الله او سي. بالتالي الخمسة تربيع هذه قديش؟ 25، وال12 تربيع اللي هي 144، والاو سي تربيع خلي لي اياها او سي تربيع. لاحظ ان الاو سي قديش طلعت مجموع هذول الثنتين؟ 169، مش هيك؟ 169. والطالب اللي كان عارف
اللي حافظ عفوا الورقة اللي أعطيتكم إياها في الفيديو الأول، ما عنده أي مشكلة في الفيديو السابق، ما عنده أي مشكلة في إنه يعرف جذر ال 169. طبعا أنا ليش أخذت جذر الطرفين؟ عشان أخلي الأو سي لوحدها. تمام، صارت أو سي لوحدها قديش تساوي؟ 13 اللي هو جذر ال 169. تمام يا جماعة، إذا هذا طول نصف القطر اللي هو أو سي، نصف القطر. فهمنا الفكرة؟ الفكرة جدا بسيطة وجدا سلسة وحلوة. فأنا عملت لك كمان فرع زيادة، فكرته حلوة كثير، فانتبه عليها. طيب، طبعا ليش ما اخذنا قيمة موجبة وقيمة سالبة لما اخذنا جذر الطرفين؟ لانه احنا بنتعامل مع اطوال، واحنا اتفقنا انه لما نتعامل مع اطوال ما باخذ قيمة موجبة وسالبة لانه ما في طول سالب. طيب، الان هسه بدي اروح للقسم الثاني من الدرس اللي هو نظريات المماسات. يا استاذ انا حكيت لك، تخيل اول اشي انه عندك دائرة، والدائرة هذه يعني في عليها مماس. احنا اتفقنا وعرفنا شو يعني مماس. طبعا أنا هذا يا جماعة القسم الثاني من النظريات. أول شيء نظريات الأوتار، ثاني شيء نظريات المماسات، هيك احفظهن. نظريات المماسات، النظرية الأولى شو بتحكي لك؟ المماس عمودي على نصف القطر عند التماس. يعني إذا كان عندك نصف قطر مقام من نقطة التماس، وين نقطة التماس؟ هي النقطة المشتركة مع الدائرة في والمماس يعني. تمام، المماس إذا كان عنده نصف قطر من عند التماس، غصب عنها يا أستاذ، غصب عنها بتطلع الزاوية هذه 90. هذه هي النظرية. بس إنه بقول لك إذا كان عندك نصف قطر أو قطر وفي عندك مماس، ونصف القطر هذا كأنه مرسوم من نقطة التماس مباشرة، بدها تكون الزاوية 90، يعني عمودي. يا جماعة الخير، كلمة عمودي أنا بقدر كمان أرمز لها بالرمز. مثلا لو سميت هذه النقطة اكس، بدها تكون او اكس عمودية على الاي بي. الرمز هذا رمز التعامد، هذا رمز التعامد، بمعنى أن الزاوية 90 درجة. تمام. طيب، النظرية الثانية أو عفوا البند الثاني من نظريات المماسات، تقدر تعتبرها النظرية الثانية من نظريات المماسات، إنه بتحكي لك إيش؟ إنه أي مماسين لدائرة واحدة مرسومان من نقطة واحدة بيكون إلهم مباشرة بدون ما أفكر، بيكون إلهم نفس الطول. يعني يا أستاذ لو حكيت أنا هذه A وهذه B وهذه O، معناته مباشرة بما إنه أنا شفت عندي من نقطة واحدة انرسم مماسين لنفس الدائرة، هي مماس أول مس الدائرة في هذه النقطة، ومماس ثاني مس الدائرة في النقطة هذه، مباشرة بقول له ال AB تكون تساوي الإيش؟ بدها تساوي القطعة الثانية اللي هي بي بي. ماشي ماشي. إذا هيك إحنا فهمنا شو خلينا نحكي، أخذنا فكرة عن النظريات. هسا خلينا نطبق أسئلة. السؤال الموجود عليه في الكتاب وبسيط جدا وموضوع إن شاء الله، هو بحكي لك في الشكل المجاور عندك مماسين تي بي وتي كيو. هذول المماسين للدائرة مركزها O. تمام. طبعا هذا مثال برضو اللي هو الفرع خلينا نحكي السؤال الثاني من أتحقق من فهمي. برضو بدي أحاول كمان أزيد لك عليه شغلة. تمام. هسا بيجي بيحكي لك عشان نغطي طبعا أكبر عدد من الأفكار. قيمة أول إشي جد قيمة إكس. حلو. باجي بفكر يا جماعة الخير، لما أجي أحكي لك أنا إنه أنت عندك مماس، حلو، مماسين من نقطة واحدة. أنا بطلع على الشكل هذا، طلع أنا يعني كيف بدي أعلمك كيف تفكر. هذول الأسئلة أول ما تطلع عليهم بتلاقي أوتار، تخطر على بالك نظريات الأوتار. هنا لقينا طلعنا على الشكل لقينا فيه مماسات، مش راح أروح تخطر على بالي نظريات المماسات. فهمتوا كيف؟ عفوا مش راح تخطر على بالي نظريات الأوتار يعني، لأنه ما فيش ولا وتر في الشكل. تمام. شغل مخك يا أستاذ. قيمة إكس يعني يا أستاذ أنا بدي أجي أحكي بده قيمة إكس. أنا ما في عندي غير نظريتين للمماسات. النظرية الأولى وشكلي مش راح أستفيد منها، النظرية الثانية عشان أطلع أنا قيمة إكس شكلي راح أستفيد من النظرية الثانية. النظرية الثانية شو بتحكي لك؟ إنه إذا كان عندي أنا من نقطة واحدة مرسوم مماسين، فمباشرة طول المماس الأول بيساوي طول المماس الثاني. بلاحظ إنه أنا طول المماس الأول، إذا أنا بكتب النظرية بشكل سريع. تمام. بكتب النظرية بشكل سريع. النظرية هاي شو بتحكي لي؟ اللهم صل على سيدنا محمد. بتحكي لي النظرية المماسان المرسومان
من نقطة خارجية إيش مالهم؟ لهما نفس الطول مباشرة، وبطبق يعني دائما، بس أنت اكتب النص الخفيف للنظرية، يعني مش تفصل فيها، بس كلمتين يعني، كم من كلمة حتى نفهم إنك فاهم. طيب الآن أنا بحكي له بما إنه إلهم نفس الطول، معناته تي بي بدها تساوي تي كيو. يا بتكتب تي بي تساوي تي كيو، يا مباشرة بتقول لي خلاص معناته 3 اكس زائد 2 تساوي 15. بديش أنا أحط رموز زيادة لأني أنا عارفك. طيب الآن ناقص 2 ناقص 2 علشان أخلي إكس لحالها، مش بدي أوجد قيمة إكس. طيب ناقص 2 ناقص موجب 2 راحن مع بعض، صفت عندك 3 إكس تساوي قديش؟ 13. إذا إكس قديش هسه بدها تطلع قيمتها؟ على 3 على 3 بتصفي عندك الإكس تساوي 13 على 3. وبسكر إيش؟ المربع. إذا هي طلعنا قيمة إكس. الآن جت قياس الزاوية بي تي كيو. لاحظ إنه الزاوية بي تي كيو هذه عبارة عن زاوية جاي بشكل إيش ماله؟ الشكل هذا شو ماله؟ شو بميزه؟ لاحظ إنه كم ضلع له؟ 1 2 3 4، 4 أضلاع، 4 زوايا، بالتالي هو اسمه إيش؟ شكل رباعي. طب الزاوية بي تي كيو هذه بهذا الشكل الرباعي، أنا عشان أقدر أعرف زاوية بشكل رباعي أو بشكل ثلاثي أو إن شاء الله خماسي، شو المفروض يكون عندي؟ يكون عندي كل الزوايا، فيش غير هذه الزاوية هي المجهولة عشان أقدر أطلعهن. طيب أنا بدي أجي على الشكل، هاي أقول لك بدي أنا أرسمه في رسمة ثانية بسيطة سريعة. لو جيت قلت لك هيها الرسمة هيها بشكل سريع، حكيت لك أنا الزاوية المجهولة هيها، هذه اللي هي بي تي كيو. عشان أنت تقدر تجاوب السؤال لازم تكون عندك الزاوية هذه، والله وهي عندك سبحان الله هي 117، ويكون عندك الزاوية هذه والزاوية هذه. طيب لاحظ إنه أنا يا أستاذ عندي أنا الزاوية هذا ضمنيا. ليش؟ لأنه هذا مماس صح، وهذا عبارة عن إيش؟ عبارة عن نصف قطر منطلق من نقطة التماس. بالتالي فالزاوية هذه غصب عنها بدها تكون 90، والزاوية هذه كمان الثانية غصب عنها بدها تكون 90. ليش؟ لأنه أنا عندي النظرية الأولى من نظريات المماسات هيك بتحكي لي. تمام؟ فأنا بروح بكتب إنه المماس يكون عمودي، أو خلينا نحكي المماس يكون عمودي، أو المماس عمودي على نصف القطر عند التماس. بكتب له إياها عشان أفرجيه إني أنا فهمت شو بده. هاي 90 وهي 90. بالتالي صارت عندي جميع الزوايا للشكل الرباعي معروفة إلا زاوية واحدة اللي هي بي كيو تي بي. فبتصفي عندي قياس الزاوية بي تي كيو مباشرة شو يساوي؟ اللي هو خلينا نحكي نجمعهن كلهن زائد 90 زائد 90 زائد ايش؟ اللي هي ال 117 كلهن مع بعض قديش بده يطلعن؟ 360 درجة. ليش يا استاذ؟ لانه مجموع زوايا الرباعي شو مالهن؟ كم قديش بيطلع؟ 360 درجة صح ولا لا؟ بالتالي فأنا عرفت إنه مجموعهم كلهم 360 درجة. طيب أستاذ لو نقلت هذول كلهم على الجهة الثانية بدها تصير عندك شيل من ال 360 180 اللي هو ال 90 وال 90، تمام؟ بضل 180. شيل من ال 180 كمان 117، تمام؟ يعني صفت عندك قديش تطلع؟ 63 درجة. إذا قياس الزاوية بي تي كيو تساوي 63 درجة. شو سويت أنا؟ بس نقلت هذول كلهم الأعداد على الجهة الثانية. كيف يعني؟ طرحت 117 من الجهتين، وطرحت 90 من الجهتين، وطرحت كمان 90 من الجهتين، مباشرة صفت عندي إنه الزاوية هذه المجهولة، تمام، اللي هي قياسها 63 درجة. طيب الآن الفرع الثالث اللي أنا بدي أضيف لك إياه، بدي أحكي لك. طب الإضافة، إذا علمت أن طول نصف القطر خلينا نحكي 8، تمام، 8 أو 8 سنتي. إذا علمت أن طول نصف القطر 8، جد إيش؟
جد لي، بدي اياك توجد الي طول تي او. تمام تمام ماشي. الآن يا أستاذ إذا علمت أن طول نصف القطر 8 جد إلي تي أو. الآن يا أستاذ مباشرة، طيب يا جماعة بدي أجي أنا أرسم الرسمة مرة ثانية بشكل سريع برضو. يلا، هذا الكيو أو، تمام، وهي تي. تمام. الآن يا أستاذ لاحظ معي، لاحظ معي إنه أنا عندي هنا زاوية 90 درجة، صح ولا لا؟ عندي زاوية 90 درجة، وعندي أنا هذا هو الطول المطلوب، مش هذا هو الطول المطلوب؟ طيب بلاحظ إنه صار عندي أنا إذا حطيت، مش هذا طولها 15، هذا طولها 15 نفس اللي فوق، هذا نفس اللي فوق، تمام، لذلك أنا حطيت لك إياها 15. حكيت لك إنه نصف القطر اللي هي من O ل B، من O ل B، مش هذا نصف القطر، أنا حكيت لك في الفرع هذا إنه صار 8. طيب بالتالي صارت عندك أنت طول المماس 15، أنا أصلا عارفه لأنه المماس الأول نفس المماس الثاني، وصارت عندك كمان اللي هو إنه نصف القطر 8. بلاحظ إنه صارت عندي، تشكل عندي مثلث قائم الزاوية، ومثلث القائم الزاوية في عندي ضلع فيه مجهول، الضلع المجهول هذا اسمه تي أو. طيب التي أو هذا أنا كيف بقدر أجيبها؟ مباشرة من فيثاغورس برضو، نفس الإضافة اللي ضفتها غادة. طيب بحكي له تي أو تربيع اللي هو الوتر تربيع يساوي، مش هذا الوتر لأنه مقابل للزاوية القائمة، هذا هو الوتر، يساوي 8 تربيع زائد 15 تربيع. بالتالي صفت عندك 64 زائد 225 تي او تربيع. طيب التي او تربيع صفت عندك اللي هي 289. طيب بدك تاخذ الجذر للطرفين، بتصير عندك التي او لحال تساوي قديش؟ جذر 289 اللي هي 17. يعني بس هذه هي الإضافة الحلوة اللي ممكن نحن نضيفها للسؤال هذا. صراحة إضافة سهلة وسلسة وبسيطة. لو ما كان عندك الطول هذا مباشرة، تقدر إنك أنت تعوض قيمة إكس، فبطلع عندك الطول اللي هو تي بي. تمام. إذا يعني إذا كان عندك برضو هنا أشياء تحتوي على إكس، ممكن أنت تعوض قيمة إكس. يعني لو عوضنا مثلا 13 على 3، لو عوضناها هنا، يلا 3 ضرب لي إياها بدل إكس، وحط ليها 13 على 3 زائد 2. طيب 3 مع الثلاث اللي في المقام بتروح، بتصفي عندك 13 زائد 2 يعني تساوي 15. يعني بالنهاية حتى لو ما كانت عندك هذه 15 وواضحة، تقدر انت تعوض قيمة اكس اللي طلعتها، تطلع قيمة الايش او طول المماس بكل بساطة. طيب يا جماعة الآن في عندك مثال من الحياة اللي هو الفكرة الأخيرة من درسك. يعني مثال صراحة أرقامه صعبة وزنخة شوية، فبدي أحاول أنا أحط لك إنه مثلا مثال يكون أسهل بشوي. ماشي. تخيل أنت عندك مثلا كرة زي هيك. تخيل يا جماعة إنك أنت تخرجت، أو ولا قبل ما تتخرج، المهم إنه ذاقت فيك الدنيا وقررت إيش؟ قررت إنك تشتغل بهلوان. منيح. تعرف شو يعني بهلوان؟ اللي هو المهرج. جبت كرة هذه، هاي الكرة، وصرت انت تمشي على الكرة. منيح. على فرض انك انت طولك 2 متر، يعني برضو انت زلمة قدها. طيب هاي طولك 2 متر، تخيل معي انت هيك طولك 2 متر، هيك انت. منيح. وانت قاعد بتمشي على كرة، والله بهلوان محترف. يعني الكرة هذه نصف قطرها 4 ايش؟ قلت لك انه نصف قطر الكرة، كرة 4 أمتار. تخيل يعني الكرة أضخم منك. تمام. 4 أمتار، وأنت طولك قديش أستاذ؟ 2 متر. تمام. وقلت لك أنت إيش وأنت قاعد بتمشي على الكرة، حنيت لأيام الرياضيات وقلت لي أستاذ، قلت بدك أنت تحسب المسافة بين اللي هي نظرك، بين نظرك أو بين عينيك خلينا نحكي، و... وآخر نقطة بتوصلها على الإيش، وآخر نقطة بتوصلها على هذا الكرة، على الكرة. بالتالي لاحظت إنه هذه الكرة النقطة هذه اللي بتوصلها على الكرة آخر نقطة بتمثل إيش مالها؟ بتمثل مماس.
طيب صفت عندك انت هنا زي مماس. طيب ونصف القطر قديش قلنا اتفقنا طوله؟ نصف القطر اتفقنا انه 4 سنتي. ممتاز، هي 4 عفوا 4 متر. إذا هي 4 أمتار. طيب وأنت بدك تحسب إيش طول هذا؟ خلينا نفرض إنه هذه A وهذه B وهذه نفرضها C مثلا. تمام. صفت عندك يا أستاذ أنت مثلث زي هيك بالشكل هذا، مثلث بالشكل هذا. بلاحظ يا جماعة الخير إنه أنا عندي ضلع مجهول. دائما لما يكون عندي ضلع مجهول ومثلث بحاول أفكر في المثلث قائم الزاوية. ليش؟ لأنه هو اللي بيطلع لي على فيثاغورس أسهل إشي. طيب الآن لو بدي أفكر في المثلث قائم الزاوية، أستاذ شو الزاوية القائمة في الموضوع؟ أيوة، في عندي نظرية بتحكي لي إنه نصف القطر. تمام. تمام، نصف القطر شو ماله؟ دائما بكون عمودي عند التماس، عند التماس. بالتالي أنا لو بدي أخذ هذا المثلث وأرسمه هيك، أرسمه برا الدائرة، بصفي عندي بالشكل التالي. بصفي أنا عندي والله هي مثلث قائم الزاوية. الضلع هذا اللي هنا 4 متر. الوتر اللي هو مقابل الزاوية القائمة، مش هذا هو الوتر. شو طول الوتر يا زلمة؟ طول الوتر أسهل إشي، هو عبارة عن طولك أنت بالإضافة لطول نصف قطر الكرة. طولك أنت 2 متر، طول نصف الكرة 4 متر. إذا قديش طول الوتر كامل؟ الوتر كامل بده يطلع 6 متر، صح ولا لا؟ إذا الوتر 6. طيب الضلع المجهول اللي هو AB. بالتالي هسه أنا بدي أروح أطبق على فيثاغورس بشكل مباشر. إذا هذا السؤال بس فيثاغورس، أسهل منه ما في. فيثاغورس ونظرية هيها. طيب بحكي له الوتر تربيع اللي هو 6 تربيع تساوي الأول تربيع اللي هو الأربعة، خلينا نحكي اللي هو الأول هذا نعتبره 4 تربيع، زائد إيش؟ زائد الثاني تربيع. الثاني سبحان الله طلع معانا مجهول، بحطه زي ما هو مجهول AB تربيع. طيب الآن صارت عندك يا أستاذ الستة تربيع اللي هي 36، وهذه 16، وهذه يا أستاذ AB تربيع. أيوة تمام. هسه باجي بنقص، ناقص 16. طبعا أنا كنت بدي أحط النصف القطر 3 متر عشان يطلع ما فيش عندي، مش مشكلة خلاص. طيب AB تربيع تساوي تطلع 20. بالتالي إذا بدي أخذ الجذر للطرفين تطلع عندي ال AB تساوي قديش؟ جذر 20، لأنه ما إلها جذر. لو أخذنا نصف القطر وحطيناه 3 متر، يلا كويس مش مشكلة. طيب إذا بتطلع عندي ال AB جذر 20، تطلع الأمور كلها 100%. طيب أستاذ بس كمان هيك فرع صغير قبل ما ننهي. هيك يا أستاذ أنا تقريبا غطت كل الأفكار الأساسية. قبل ما ننهي عندك أنت سؤال بسيط موجود في أتدرب وحل مسائل. هذا السؤال هيو. تمام. طيب قلت لك انه آه, آه هاي سؤال. هذا السؤال يا أستاذ البسيط شو بيحكي لك؟ بيحكي لك إنه أنت عندك هذا المماس، هذا عندك هذا المماس، والمماس موجود هان، وبصنع زاوية مقدارها واي مع هذا الوتر، وعندك هذه اكس، وحكى لك إنه الزاوية هذه قياسها 50 درجة. تمام. فطبعا هذا اللي هو O، اللي هو المركز. حكى لك جد قيمة ايش؟ جد اكس وجد واي. مباشرة باجي انا بفكر. هسه بيجي الطالب المسكين بيحكي يا استاذ هذا الاكس خلص 90، هاي اجدنا قيمة اكس. شايف مبسط الموضوع؟ بقول له لا يا استاذ، احنا اتفقنا انه يا محترم ما تروح تحكي اشي من راسك، يعني لازم يكون عندك اثبات او دليل. جاب لك السؤال ان هذه الزاوية 90 او عمل لك عليها مربع، لا،
إذا ما بتقدر تحكي 90 إلا إذا كان في عندك دليل واضح. طيب أستاذ شو الدليل؟ ما فيش دليل. بالتالي أنا بنسى إنها هذه 90، أنا ممكن تكون 91، ممكن تكون 90 ونص، ممكن تكون 90 إلا شوي، فهذا حكي ما ببين معك. بالتالي فأنا بدي أروح إيش؟ أبدأ بالمعلوم. زي ما اتفقنا نبدأ بالإشي المعلوم. المعلوم اللي عندي ما فيش غيره اللي هو 50 هذا. طيب كيف ال50 هاي بدي استغلها؟ بدي اعرف اول اشي انه المثلث هذا شو ميزته. المثلث هذا الاشي الوحيد اللي انا متأكد منه انه متطابق الضلعين. ليش متطابق الضلعين؟ المثلث متطابق الضلعين. ليش؟ لانه أو اضلاعه لان ضلعيه مالهم؟ لان ضلعيه انصاف أقطار. تمام. طيب بما إنه ضلعيه الاثنين هذول أنصاف أقطار فهما متساويان، بالتالي زوايا القاعدة متساويتان. وإذا كانت زوايا القاعدة متساويتين هي القاعدة صح ولا لا؟ إذا هذا تكون 50 كمان. ممتاز. حلو. إذا أنا عرفت الآن إنه الزاوية الثانية اللي قبال ال50 هذه برضو 50. طيب وعندي كمان نظرية. إذا هي النظرية الأولى اللي أنا اشتغلت عليها. النظرية الثانية اللي عندي إنه هذول الثنتين، هذه الواي مع ال50 هذول كلهن 90. ليش؟ لأنه أنا عندي نظرية ثانية شو بتحكي لي؟ بتحكي لي إنه اللهم صل على سيدنا محمد. بتحكي لي إنه نصف القطر عند التماس شو ماله؟ يكون عمودي. أو نصف القطر عمودي عند التماس عادي يكون عمودي. طيب باختصار معناته أنا عندي اللي هي الواي، مش هي هيك جاي، مش هي هيك. أنا عندي صارت الآن الواي اللي هي هان، وكمان ال50 شو مالهم؟ الثنتين مع بعض 90. تمام. لذلك الواي زائد ال50 تساوي 90. فبالتالي نقص 50. تمام. بتصير عندك الواي تساوي قديش؟ تساوي 40 درجة. شايفين ما أسهل الموضوع؟ واي تطلع 40 درجة. يعني يا أستاذ الموضوع كثير بسيط إن شاء الله. هيك احنا بنكون غطينا إن شاء الله جميع أفكار الدرس الأساسية. إذا بدك تنتبه للموضوع هذا، المثلث متطابق الضلعين مباشرة بتكون إذا كان أنصاف أقطار، فبالتالي مباشرة بدها تكون الزوايا القاعدة متساويتين. هذا الفكرة هي تتكرر كثيرا في أسئلة الدرس الأول، لذلك أنا حاولت أني أذكرها. هيك إن شاء الله بنكون غطينا جميع أفكار الدرس الأول، ويعطيكم ألف عافية.